سلام سلام، اليوم جيت نشارك معكم الكبسه اللي صراحه كتجي رائعه ومكونات بساط، ما فيهاش كثره المكونات. هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو نذكرهم معكم بالتفاصيل. في الاول عملت شويه الزيت والبصله كتشحر حتى كترجع ذهبيه، عاد كنزيد عليها الثومه بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو، وكنضيف الدجاج. كل واحد يستعمل الكميه اللي كاينه اللي يبغى. انا ما استعملتش بزاف. عندي هنا واحد الطماطيشه، وعندي مركز طماطم اولا صرصه طماطيشه غير العلبه الصغيره. وبالنسبه للتوابل عندي الخرقوم والكمون والتحميره واليبزر والقرفه والسكنجبر، اليانسون النجمي، ورق سيدنا موسى، القرنفل والهيل وجوز الطيب القشور ديالو، وكذلك الملح. وعادي نمرق كل شيء كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. هنا عندي نوعيه ديال الرز البسمتي، كنعملو يترقد شويه. من بعد ما طابوا لي الدجاج كنجبدهم باش نحمرهم، وكنعمل هذا الرز ديالي في الكوكوط ولا في الطنجره اللي عادي تستخدموا. كل واحد يستخدم شنو ما بغى. بالنسبه انا كنبغيه يجي شويه رطب، يعني كنشد عليه شويه واحد شويه في الكوكوط. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكبسه ديالي. كنتمنى تعجبكم، ما تبخلوش عليا بلايك واشتراك. شكرا لكم.